الشباب، شلونهم؟ اليوم عندنا 700 coins نطقطقن على package. ياهو، تعال تعال تعال، راك يا package، على package رومانيجي، ونريد هذا ال plate الحلو. راح اسوي لنا ثغرة ثغوري. لا لا، اول ما طق على package افضل لاعب، اسوي المجاني، اعطيك بالبدايه. خلصنا. خلاص، خلينا نروح نفضل لاعب الاسبوع. طق المجاني. تشي، يلا تعال تعال، بهاي بحاب واحد واحد، روح بحاب منتظر. هذا منتظر نجم الاسبوع. wow، 96 CM، برشلونة، بيدري، حلو، جبنا بيدري. يلا. اي واحد سيرتك ما اريده. يلا روح للعملاق، روح هسه للعملاق. نروح للعملاق ونسوي له ثغرة ثغوري. تروح وين؟ الكعبي، كعبي ثلاث مرات. هاي ثغرة ريتي. اثنين، ثلاثة، وهاي الثالثة. تعال وياي، خلينا نفتح واحدة بحظين، بحظ واحد اسمه عباس كنبارة. يا الله، بس بس بس، اقرأ آية الفسفس. طق يا نوعي، طق له صورة. هاي شنو هاي؟ هذا منو؟ هسه تطلع لي واحد امه ما تعرف شو يسوي. يلا. يا ورا. الله يا الله يا الله، اقرأ آية الفسفس. اها ها، شو عليك؟ حظ نين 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 نين، اعطينا واحد بحظي. والروض. باوع، انا اخر اربعة بحظي. يلا روح روح روح. هاي بحظ ابن منار، روح حمودي، كذلك ماكو. هذا شو اجيب لك واحد، ايش بك؟ طلع شيء ثاني. يلا. هسه شنو نفتح بحظ من؟ 500، يلا اعطينا واحد نفتح بحظ. بحظ هاي، افتح بحظ. بحظ حسين محمود العيساوي، حسين محمود العيساوي، الله، حسين محمود العيساوي، روح التحية للعيساوي. شنو goalkeeper؟ يلا ورا، بسرعة ورا، عسل. حاب حظ منتظر الماشي، روح منتظر منتظر، كذلك ماكو. يلا ورا، لا تطول الفيديو، بسرعة ورا. وهاي بحال كذلك منتظر. بعد شو يسوي له منتظر؟ يلا منتظر، highlight highlight. منو؟ highlight. منو؟ ما اعرفه. أمه ما نعرف هذا. روح كمل كمل. شو سوى يعني؟ كمل كمل، يلا. وكذلك ماكو ماكو.